إزاي تتكلم مع أي حد وما تخلصش كلام؟ قابلت حد جديد، بدأت بالمعتاد هاي، هلو، وبعدين الأسئلة الكليشيه، بتشتغل إيه؟ في أنهي قسم؟ وبعد شوية كلام صمت محرج. الموقف ده حصل لي مليون مرة، في الشغل، في فرح، لما تقابل قريب بعيد ما تشوفوش من سنين، في البار لما تتكلم مع سترينجر عشوائي. بس لو قلتلك إن في طريقة تخليك تتكلم مع أي حد وما تخلصش كلام أبداً، المشكلة مش فيك، المشكلة إنك مش عارف التلات حيل البسيطة دي. يلا بينا نشوفهم. المشكلة مش ثقة، دي مهارة. It's not confidence, it's a skill. في الأول كنت بلوم نفسي، أنا خجول قوي، أنا مفيش عندي ثقة، أنا socially awkward شوية. بس لاحظت حاجة غريبة، مع الناس اللي أنا مرتاح معاهم بتكلم عادي جدا، مفيش خجل، مفيش awkwardness. يعني إيه؟ يعني أنا مش عندي شخصيتين، ومش مشكلة ثقة، دي مشكلة مهارة، skill problem. الحقيقة ببساطة أنا كنت ما أتقنتش فن السمول توك أو الكلام الخفيف، وزي أي فن تاني، تعلم آلة موسيقية، كتابة شعر، الكلام مع الناس، كلهم مهارات تقدر تطورها بالممارسة. وبعد سنين من التجربة والخطأ ومراقبة الناس الأحسن مني، اكتشفت إن في 3 حاجات بس محتاجها عشان أتكلم مع أي حد بطلاقة، والأحلى تقدر تطبقهم فوراً. الطريقة الأولى، اسأل أسئلة متابعة مقصودة intentional follow-up questions. تخيل حد قالك أنا رايح ألعب جولف الويك أند ده، عندك اختيارين. الاختيار الغلط، حلو، صمت محرج sound of silence. الاختيار الصح، اسأل أسئلة متابعة. فين بتلعب عادة؟ بقالك قد إيه بتلعب جولف؟ بتلعب في بطولات؟ عضو في كرب؟ دلوقتي أنت على الأغلب مش مهتم بالجولف أصلاً، بس في فايدتين. أولاً بتوري إنك مهتم فعلاً باللي الشخص التاني بيقوله، أو على الأقل بتدي الانطباع ده. وتانياً بتشيل أي صمت محرج وبتاخد السيطرة على المحادثة. الحقيقة الذهبية، المحادثة بتساوي سلسلة من الأسئلة والإجابات، والشخص اللي بيسأل أكتر أسئلة عادة هو اللي مسيطر. مثال من الحياة، تخيل في شغل قابلت زميل جديد. الزميل، أنا جيت من الإسكندرية. الرد العادي، حلوة اسكندرية، صمت. الرد الذكي، جميل، عشت فين بالظبط في اسكندرية؟ إيه اللي خلاك تنقل القاهرة؟ بتفتقد حاجة معينة من هناك؟ بوم، المحادثة ماشية لوحدها. الطريقة التانية، استمع بنشاط active listening. الاعتقاد الخاطئ الشائع، عشان أبقى أحسن في الكلام لازم أتكلم أكتر. غلط. الحقيقة المفارقة، عشان تحسن تواصلك لازم تعمل العكس، استمع أكتر. يعني إيه استمع بنشاط؟ يعني ركز في الكلام، ما تعملش حاجة تانية غير الاستماع، بلاش دماغك تسرح وتحضر للرد بتاعك. المشكلة الشائعة، دماغنا بيسرح ونبدأ نفكر في الرد بدل ما نسمع فعلاً. النتيجة، نقول حاجة ملهاش علاقة بالموضوع خالص، وده بيزود مجموعة اللحظات المحرجة عندك. بس لو سمعت بتركيز، أولاً هتقدر تسأل الأسئلة الصح، ثانياً هتخلي المحادثة تمشي بطلاقة، ثالثاً هتبقى أكثر إثارة للاهتمام. المقولة الشهيرة، معظم الناس مش بيسمعوا بنية الفهم، بيسمعوا بنية الرد. ما تبقاش الشخص ده، في ناس كفاية منهم أصلاً. مثال واقعي، الشخص، أنا كنت في رحلة لتايلاند الشهر اللي فات وزرت معبد قديم مذهل. الاستماع السيء، دماغك بتفكر أنا كمان كنت في رحلة، هقول له إيه؟ أنت، أنا كمان سافرت دبي السنة اللي فاتت. النتيجة، الشخص التاني حس إنك مش مهتم. الاستماع الجيد، سمعت كويس، ركزت في التفاصيل. أنت، معبد قديم، إيه اللي أكتر حاجة أثرت فيك في المعبد ده؟ النتيجة، الشخص حس بالاهتمام والمحادثة كملت. الطريقة الثالثة، ابحث عن أرضية مشتركة find common ground. الكرزة على الكيكة cherry on the cake، لما تلاقي حاجة مشتركة بينك وبين الشخص التاني. ليه ده مهم؟ إحنا بنتواصل فوراً مع الناس اللي عندهم خلفيات مشابهة أو اهتمامات مشابهة. ساعات ده واضح، انتوا الاتنين بتحبوا الجولف. ساعات ده صعب، بس حتى لو صعب، بالبروبينج أو البحث والأسئلة الصح أكيد هتلاقي حاجة مشتركة. ولما تلاقيها، خد المحادثة في الاتجاه ده وهتمشي لوحدها. مثال، أنا بحب الأفلام القديمة،
الشخص: أنا كمان. أكتر فيلم حبيته إيه؟ أنت: The Godfather طبعا. الشخص: لا، أنا كازابلانكا. بوم، دلوقتي عندكم موضوع تتكلموا عليه لساعات. الحقيقة في أوقات المحادثة ما تمشيش and that's okay. الحقيقة هي إن في أوقات المحادثة ما توديش لحتة، وهيبقى في لحظات صمت محرج، ولو ده حصل اتعلم تبقى مرتاح مع الصمت. في الآخر ده صمت بس وهيعدي، مش نهاية العالم. بس لو طبقت ال3 طرق دول في معظم الأحيان هتقدر تتكلم مع أي حد وما تخلصش كلام. الزبدة: يلا نلخص ال3 طرق. أولاً، اسأل أسئلة متابعة مقصودة. الشخص اللي بيسأل أكتر هو اللي مسيطر على المحادثة. ثانياً، استمع بنشاط. ركز في الكلام، ما تحضرش الرد، اسمع عشان تفهم. ثالثاً، ابحث عن أرضية مشتركة. لما تلاقي حاجة مشتركة خد المحادثة في الاتجاه ده. بون ستيب: الصمت عادي، لو حصل صمت محرج اتعلم تبقى مرتاح معاه، هيعدي. الخلاصة في جملة: الكلام مع الناس مش موهبة، دي مهارة تقدر تطورها بالممارسة. سؤال ليك: إيه الموقف المحرج اللي حصل لك في محادثة وكان نفسك تعرف تتصرف فيه أحسن؟ اكتب في الكومنتات. الموقف: كان ممكن أعمل. مثال: الموقف: قابلت مدير جديد، قال لي بيحب السفر، قلت له حلو وسكتنا. كان ممكن أعمل: أسأله آخر مكان سافرته فين وإيه اللي عجبك فيه. ليه ده مهم؟ لأن لما تفكر في المواقف القديمة وتتخيل رد أحسن، دماغك بتتعلم، ومرة جاية هتعرف تتصرف أحسن. والسؤال الأهم: من ال3 طرق اللي اتكلمنا عنهم، إيه اللي أنت ضعيف فيه؟ مش بتسأل أسئلة متابعة؟ مش بتسمع كويس؟ مش بتدور على أرضية مشتركة؟ اكتب في الكومنتات والتزم إنك تحسنها. وافتكر: speaking to people is a skill which can be developed with enough practice. الكلام مع الناس مهارة تقدر تطورها بالممارسة. A conversation is simply a series of questions and answers. المحادثة ببساطة بتساوي سلسلة من الأسئلة والإجابات. The person who asks most of the questions is usually in control. الشخص اللي بيسأل أكتر أسئلة هو اللي عادة مسيطر. يلا جرب الطرق دي في المحادثة الجاية وتعال قول لنا حصل إيه.